السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي في القناه. كنتمنى منكم تفعلوا الجرس وباش يوصلكم كل جديد وديروا ابوني باش يوصلكم كل جديد. جيت نشارك معكم هذا السيرو ديال السعال ديال الكحه الجافه واللي كتكون مجهده، فهمتي؟ تكون بحال البنات على حساب الكحه اللي كتجرح لينا الحلق ديالنا. راه هو كي للبالغين والاطفال، يعني من سنتين الفوق، من عامين الفوق، كيدير 15 70 تيدير 320 ديال الكحه الناشفه. كي هو البنات راه مزيان 3 مرات في النهار، بعد الفطور، بعد الغداء، بعد العشاء، معلقه كبيره. المهم الاطفال غير 2 مرات في النهار، معلقه صغيره بعد الفطور وبعد العشاء، حيتاش كيدير نعسه البنات شويه زوينه. البنات غير جربوه وخليو لي كومونتير اسفل الفيديو. كنتمنى منكم يعجبكم الفيديو، كنتمنى يعجبكم الفيديو البنات، وديروا لايك، وكاع اللي الناس كتفرج فيا شكرا لكم بزاف، وكنتمنى تدعموني وديما تلقى الفيديوهات ديالي اعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا من لايك وتبارطاجيو لا فيديو على الماكسيموم البنات اللي يوصل كاع الناس. كنشكركم بزاف البنات. وجيت المهم انايا بدات هذه القناه باش نوصل لكم اي معلومه بس كما كانت تكون بسيطه. هذا الشيء اللي كاين البنات، وشكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم، على لي لايك، على لي كما كان بنات اللايك، وحتى شي